انا جاي ليلي افرح فيكي، وغنية حبي رح غنيكي، وقدم لك حالي وقلبي الغالي وشو عبالي، انا حبيبك انا. كل شيء بالبركة. يبارك فيك، بارك الله فيكم ومرحبا بكم عايش خويا. اكيد وليد، فما برشا اولاد اصحابك من l'équipe nationale كنت تتمناهم باش يكونوا حاضرين هنا. ها bien sûr كنت نتمناهم الاولاد الكل يكونوا حاضرين. شفتهم قبل ما يقصدوا ربي الغينيا، جيت بحذاهم للاوتيل قلت لهم bonne chance ان شاء الله ربي معاكم. حتى لتوا عملوا deux matchs معناها محترمين، ان شاء الله الماتش الجاي نعملوا un bon résultat ونترشحوا ونمشيو ان شاء الله لبعيد في كاس افريقيا هذه ان شاء الله. اليوم فرح خونا وليد، جينا نباركوا له وليد خويا ذاك، وان شاء الله اليوم فرحة العمر ان شاء الله. فرحانين له برشا، ان شاء الله حياة زوجية سعيدة. بعد الفترة الصعيبة اللي تعداها جينا باش نفرحوا له وان شاء الله ربي يهنيه. شكون من الولاد كنت تتمنى يكون حاضر معاك الليل؟ والله يوسف مساكني، ياسين شيخاوي، بلبولي، برشا برشا اولاد معناها اللي حبيتهم يكونوا موجودين، لكن انا غالب. بدي افرح يا ناس، بدي بعيني هدوء، بدي بحضر الاحساس ارسم على الشمس قلوب، ان شاء الله اتوفق فيكي ان شاء الله، وعمري اعطيكي باسمي سميكي ان شاء الله. كونغو ماهيش سهلة، ما لازمناش نلعبوا بالنار، voilà نلعبوا على امكانياتنا وان شاء الله ربي معانا ان شاء الله. الشعب كله معاكم وكنا نستناو فيكم، وان شاء الله قلت ربي يرجع كيما nationale كيما لعبنا في 2004 2006 ان شاء الله. ربي معانا وقليب والناس الكل، وان شاء الله فما كان الخير.